لواقع النشور وإنه لقسم الله تعالى عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون الحمد لله نستعينه واستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمد ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله